أقول لكم معلومة مزعجة ومخيفة جدا. في دراسة أجريت نشرتها صحيفة الديلي ميل البريطانية، والدراسة دي عمل مجموعة باحثين في جامعة ميتشيغان هم اللي عملوها. لقوا إيه؟ لقوا إن الستات اللي بيشخروا عندهم فرصة للإصابة بتسمم حمل أكتر من الستات اللي ما بيشخروش. تسمم الحمل دي كلمة مزعجة ومخيفة جدا، وطبعا في النساء وفي البطنة الموضوع بتاع تسمم الحمل ده موضوع يعني emergency intensive care patient، وحالة مخيفة للقسمين. يعني احنا بنتلم كلنا، النساء بيجوا من ناحية والبطنة احنا بندخل ليه؟ لأنه في جزء مهم جدا في تسمم الحمل اسمه ارتفاع ضغط الدم المخيف. الارتفاع بيكون عنيف جدا، سيفير هايبرتنشن، ارتفاع ضغط الدم. كمان بيبقى الست دي عندها بروتونوريا، يعني عندها قصه كده في الكلى. المهم يعني مش عايز ادخلكم في تفاصيل، لكن ده نتيجه ايه؟ انه الستات دول اللي بيشخروا من قبل ما يحملوا هم عندهم فرص ارتفاع ضغط الدم اعلى، فلما بيدخلوا في حاله الحمل بيبقى فرص ارتفاع ضغط الدم مع الحمل اللي ممكن يوصل لمرحله البريكلامسيا والاكلامسيا اعلى. الشخير بيزود فرص الاصابه بالنقرس. المخيفة بقى الثالثة إن وجدت دراسة أمريكية اتعملت الدراسة ديت على عدد كبير من العيانين، لقوا إنه نسبة الإصابة بالأورام الخبيثة في المرضى اللي بيشخروا أعلى منها في الناس اللي ما بتشخرش. كل مرة بجد في الشخير قصة مثيرة للغاية. 3 حاجات يمكن أول مرة أخد بالي منهم ومش موجودين في الكتب الكلاسيكية في الدراسات الحديثة. ضغط الدم وتسمم الحمل دي موجودة من زمان، بس تسمم الحمل دي الجديدة. النقرس والأورام الخبيثة. كلام مهم جدا وكلام مخيف جدا، وكلام كل يوم بيتقال ان في جديد في موضوع الشخير ومشاكله. على المستوى الشخصي وعلى مستوى الخبرات الشخصية على مدار 35 سنة في موضوع الشخير، أنا كل يوم مع الحالات بكتشف ان الشخير ليه تأثير مباشر على كل حتة وكل خلية في الجسم، حتى لو كان الكلام لغاية النهاردة not documented او لسه ما اتنشرش ولسه ما اتعملش عليه ابحاث واتنشر. على سبيل المثال خلينا نتكلم زي ما حضرتك قلت كده، تسمم الحمل، وكل يوم بيطلع حاجات جديدة. عيانين كتير جدا جدا يجي يقول لي مثلا، او يقول له مثلا انا عملنا العملية والعيان جالي بعديها ب10 ايام باسبوعين بشهر، اخبارك ايه؟ يقول لي يا دكتور انا لاحظت حاجه غريبه جدا. اقول له قول لي. يقول لي انا كان عندي الام في رجلي وعندي دوالي في رجلي بقالي مثلا 10 سنين، خفت. قلت له بس انت ما قلتليش الكلام ده، يعني ما قلتليش انت عندك مشاكل مثلا الم في رجلك. قال لي انا اقول لك ليه. مش خطر في دماغي. انت يعني ايه علاقه الانف والاذن بان انا اقول لك عندي مشكله في رجلي؟ ممكن يكون عنده نقرس. ما هو بالظبط كده. يوريك اسيد عالي. ورجع اليوريك اسيد لمستوياته الطبيعيه بعد ما تعالج. بالظبط. فهو النهارده ده شيء غريب جدا. بالظبط. يعني لا يعني ده يعني حكايه النقرس دي، الدراسه اللي جايه بتاعت انه بيزيد اصابه مش موجوده في الهايبريوريسيميا. يعني انا كنت بدرس الهايبريوريسيميا اللي هي النقرس او زياده اليوريك اسيد في الميتابوليزم، ما كانش من اسبابها. يعني احنا عندنا الاسباب بقى هايبوزنزين جوانين رايبوفايل فوسفورايل ترانسفيريز ديفيشنسي اللي هي الانزيم بتاع اليوريك اسيد، او سكندري نتيجه سرطانات، او ميتابوليك ديس اوردر، ميتابوليك سندروم، يعني النقرس في الميتابوليزم كله في بتاع. لكن كلمه السر يا دكتور ايمن الاكسجين. نقص الاكسجين. نقص الاكسجين. نقص الاكسجين. فانا دايما اقول مش نقص الاكسجين في المخ ونقص الاكسجين على القلب ونقص الاكسجين، لا، انا بقول الجمله الشهيره نقص الاكسجين في كل خليه في الجسم. كل خليه مش كل عضو. فنقص الاكسجين في كل خليه في الجسم بيضعفها وما بيخليهاش تؤدي وظيفتها على اكمل وجه.